نعلن انطلاق مبادرة عطاء الحسين عليه السلام، ونهدي هذا النقطة، نهدي ثواب كل هذا العلاج وما يحصل من نتائج طيبة إن شاء الله، وكل هذه الخدمة في هذه المبادرة المجانية نقدمها ثوابا للإمام الحسين عليه السلام وأخيه أبي الفضل العباس عليه السلام ولأولاده وأصحابه الكرام. تيمنا بحلول شهري الأحزان محرم الحرام وصفر الخير، ووفقا لتوجيهات ممثل المرجعية الدينية العليا والمتولي الشرعي للعتبة الحسينية المقدسة الشيخ عبد المهدي الكربلائي، سيتم إطلاق مبادرة عطاء الإمام الحسين عليه السلام الثانية للعلاج مجانا في جميع المؤسسات الصحية التابعة للعتبة الحسينية المقدسة، بعد تجربة ناجحة كانت في السنة الماضية بنفس الاسم والمضمون وفي نفس التوقيت من أيام محرم وصفر. مبادرة عطاء الإمام الحسين عليه السلام الثانية ستنطلق على مرحلتين: الأولى للأيام 11 و12 و13 من محرم الحرام، أما المرحلة الثانية فإنها ستمتد للفترة من 20 من محرم الحرام حتى 10 من صفر الخير لعام 1446 للهجرة. مبادرات العتبة الحسينية المقدسة عراقية، والكل العراقيين.